صباح الخير. نبدلوا الجو، نسجلوا هذا الفيديو، هذا الحديث، هذا مجرد فكرة جديدة على برا والداخل. الذكورة والرجولة. غاديش نهضر لكم مباشرة على المسألة النسائية اللي هي مسألة ديال المساواة والمناصفة، حماية المرأة من العنف ومن النظرة الدونية والتحقيرية والتسليعية والتشييعية إلى آخره، إنما غادي نفضل نهضر لكم على هذا الشيء هذا من جانب آخر. الذكورة والرجولة. إذن شنو هي الرجولة؟ فهي صفة شخصية متعلقة بالقيم، متعلقة بالحضور، متعلقة بالسلوك، متعلقة بالقيمة ديال المواطن والسلوك ديالو داخل الجماعة. ماشي أي ذكر راجل، ماشي كل الذكورة كتصف بالرجولة، في حين أن أي وجود إنساني تقد تكون فيه الرجولة إلا اعتبرنا على أنها مجموعة ديال الخصائص اللي كتنعكس على السلوك وعلى التفكير وعلى المواقف وعلى التصورات وعلى المعاملة مع الآخرين. بزاف الناس كيعتقدوا بأن غير تكون ذكر هذا معناه على أنك عندك تفوق وعندك الامتياز، وهذا خطأ كبير طبعا، ولكن هو في الحقيقة كنقولوا عليه خطأ فاش تنحكموا عليه. ما هو نتيجة لما نسميه بالمجتمع الذكوري الأبوي، يعني الأسرة والبنيات الاجتماعية اللي فيها ثقافة وبنيات وعادات وتقاليد وممارسات وتاريخ اللي كيعطي الأسبقية للذكر على الأنثى، كيعتبر على أن الذكر غير مجرد أنه ذكر صافي راه عنده الامتياز. هذا الشيء راه كنشوفوه في بزاف ديال الحوايج، كنشوفوه في الوظائف، كنشوفوه في السياسة، كنشوفوه في البرلمان، كنشوفوه في الجمعيات، كنشوفوه في الثقافة، كنشوفوه في الجامعات، كنشوفوه في البحث العلمي، كاين في العالم كامل. ولكن بتفاوتات كبيرة جدا، لأن فرق ما بين المجتمعات اللي فيها فوارق ولكن عندها آليات وأدوات وقوانين وإجراءات اللي كتحد من هذا التمييز واللي كتوقفوا عند حده وكتقلل منه، وما بين المجتمعات اللي كتزيد تكرس هذه الفوارق. أفضع الأمور كاع ماشي هي سهل نغيروا القوانين نسبيا وبزاف السلوكات، ولكن اللي صعيب هو نبدلوا الذهنيات. التفوق ديال الذكورة كيؤدي حتى للتمييز ضد النساء والعنف ضد النساء والغبن ديال النساء. بالك عليا هذيك غير امرأة، السوق عند المرأة ماشي بحال الراجل. المرأة ما يمكنش تكون في منصب المسؤولية، المرأة في حين أن الواقع تأكد العكس تماما. شحال من راجل بالذكورة ديالو اللي ما عرفتش شنو كيعتقد فيها، ولكن في نهاية المطاف اللي كينقذوا من الموت، إما ربان طائرة أو طبيب جراح أو هو امرأة. شحال من راجل جالس، شحال من ذكر باش نكونوا واضحين أكثر، جالس في الدار ما كيدير والو، سواء كان زوج أو أخ أو عم أو خال أو ابن. ومرأة هي اللي كتسم بالرجولة، هي اللي كتخدم وكتوكل وكتخلص الكرا وكتعطي حتى الفلوس للتمويل حتى للبليات الخايبين. وكيجي هذاك اللي ما كينتج والو وتيهز نفخ صدرو وربما يمارس العنف بشنو؟ أنا راجل، أنا ذكر، تيقصد شي أنا راجل. الرجولة هي تكون مقتدر، مسؤول، كتقوم بواجبك، ما كتفرطش في حقوقك، كتعايش مع الجماعة، كتفهم الآخرين، كتواصل معاهم،
كتحمي الحق، كتعلن الحقيقة، كتقول الصراحة، كتكون شفاف، كتعاون الآخرين. هذه هي الرجولة، وماشي هي الذكورة نهائيا. الذكورة نفسها أو الأنوثة ما كتكون عندها قيمة إلا فاش تيكون سلوك الإنسان والقيم ديالو في المستوى. هذا مسألة أولى. ها فين كينفع العلم. النقطة الثانية وأنه تيخلينا نشوفوا المعرفة ديالنا، الحقائق اللي كنعتقدوا أننا كنعرفوها بموضوعية، يعني بلا ما ندخلوا رغباتنا وترابينا وقناعاتنا اللي كبرنا عليها. كنحاولوا ما أمكن أننا نكون واعيين بهم، ما نخليوهاش تلعب علينا. مقابلها كناخذوا بعين الاعتبار شنو الإحصائيات والدراسات اللي دارت بالعقل وبطرق التفكير وبأدوات ديال المقارنة في بلادنا وخارج بلادنا واللي كنسميوه. حنا كنشوفوا دابا على أن في المغرب كلشي كيطالب بالمساواة والمناصفة والمحاصصة، أو ما تيطلبوا دابا باش العيالات ياخذوا 40% ديال المقاعد في البرلمان. وحنا كنعرفوا على أن كاين عيالات اللي كيحتلوا مناصب رفيعة جدا وكيقوموا بواجباتهم ومسؤولياتهم في الكثير من الأحيان أحسن من الذكورة. التجربة ديال البوليس، تجربة ديال الجامعات، تجربة ديال الطب، تجربة ديال السياسة واضحة تماما في المغرب ومشرفة جدا. حتى في الدراسة هذه سنوات الآن أكثر من 15 سنة اللي أصبح فيها التفوق ديال الإناث في الامتياز وفي الإكسيلونس في القراية واضح تماما من خلال النتائج من البكالوريا وانت طالع. المسألة ديال اكتساب المهارات والذكاء من غير الحفاظة والذاكرة القوية وداك الشيء، هذه مسألة مطروحة في المغاربة كاملين نظرا للمشاكل اللي كاينة في التعليم بجميع مستوياته والبحث العلمي والمعايير والمقاييس اللي كنتخذوها في إسناد المسؤوليات. هذه مشكلة أخرى وهي مشكلة سياسية أساسا بالدرجة الأولى. وبالطبع إذا كانت السياسة كتحل المشاكل بزاف انطلاقا من أن أصحاب القرار القانوني والدستوري والشرعي والمشروع عندهم الأهلية باش من الفوق يعدلوا القوانين بزاف ديال الأشياء، فلا ينبغي إهمال الحقيقة ديال أن هذا النوع ديال التغيير راه بطيء وغالبا ما يجد مقاومات كثيرة جدا من حكومة التناوب حتى لدابا وحتى قبل منها. احنا كنلاحظوا على أن التغيير ديما فاش كيجي من الفوق، يعني من السلطة السياسية من الدولة، راه دائما كيلقى مقاومات شديدة جدا أحيانا حتى من طرف الناس اللي من أجلهم كيدير داك التغيير من أجل مصلحتهم. بحال ديك المرأة اللي كيضربها راجلها في الزنقه فاش كيدخلوا الناس، هي الاولى اللي كتبقى تطير عليهم وتقمشهم وكتقول لهم ماشي شغلكم، راجلي يضربني وما يخليش من يضربني. هاد الشيء شنو معناه؟ هاد الشيء معناه على ان هاد الاشكاليه الكبيره ديال الخلط ما بين الذكوره وما بين الرجوله راه مساله اللي خاص تدخل في اطار التحديث والعصرنه عن طريق التوعية. راه بناء وتشييد البنيات التحتية شيء أكثر من مرغوب فيه، ماشي هو شرط التقدم، ولكن بناء السلوك والعقليات والذهنيات ودعم القيم وإطلاق استراتيجية وطنية كبرى في التواصل الجماهيري ولطرح القضايا الكبرى ديال التخلف من أجل حوار ونقاش عمومي واسع اللي يخلي الناس تحل عينيها وترفع بزاف ديال الأشكال ديال الخلط ديال التمييع وديال التسطيح وديال الابتذال وديال التفاهة في النظر للقضايا الثقافية والفنية والتوعوية والقيمية. راه مسألة شرط
شرط أساسي. الناس محتاجة تعرف، والميدان ديال المعرفة وديال التواصل الجماهيري محتل بالتفاهات وبالتسمسير وبقضاء الحاجات الفردية الأنانية. يجب إطلاق إعلام وتواصل عمومي شامل جاد رصين وفي المتناول، ماشي نخبوي من الفوق، يجعل الناس أكثر وعي بالأفكار الأساسية ديال المواطنة، ديال الالتزام، ديال المسؤولية، ديال الواجب، ويرفع حتى هاد المسألة ديال أننا، وهذه حقيقة، مجتمع وأسر وإدارات وأحزاب ومؤسسات عمومية وخاصة، بل حتى المؤسسات المجتمع المدني هي أكثر ذكورية وأبوية، وهو ما ينبغي محاولة تغييره بعمق من أجل مصلحة الجميع. إلى مجرد فكرة أخرى قريبا إن شاء الله. شكرا لكم. ما تنساوش التسجيل في القناة. شكرا.